السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتي، dédicace للناس ولاد الفاميلة اللي مالف بالتمرميد خليه يتمرمد. اقسم برب العزة عز وجل، والله اللي مالف بالتمرميد والوسخ والعفن وما يغسلش وجهه الصباح خليه يتمرمد، لانه علاه والف بالعفن، العفن يوالف بالعفن. انت تنوض الصباح تسمي تقول اصبحنا واصبح الملك لله رب العالمين، تغسل وجهك بالصابون، تروح تتوضا تصلي لربي سبحانه 4 ركعات تاع كيما يقولوا تاع السنة وتاع ربي سبحانه، كيما يقولوا تاع النبي صلى الله عليه وسلم وتاع ربي سبحانه. فهمتني؟ تصلي لله الصبح والفجر، ومن بعد تروح تحكم خدمتك، تروح تخدم منين قاعد تخدم، ونهار اللي تعود ماكش خدام تروح تحوس. وانسان فاجر مالف بالحجر واش يدير؟ ينوض الصباح ما يغسلش وجهه، يخرج يفطر في القهوة بالصوارد، ما يفطرش في الدار، هو يتكبر على الحليب تاع شكاير يروح يفطر بلويا، ومن بعد يعيط له راجلو على 12 ولا 12:30 يقول له خرج ولد الفاميله روحوا تبعوه. وهذاك راجلو كاين سيادو يهزو فيه، يقعدو فيه في الحجر. فهمتوني؟ تما كيعيط له واحد مالف بالحجر يقعد في الحجر، كي يشوف ولد الفاميليا خدام وفحل وينافيكي وما يشطايح قدرو وماش طايح كرامته وقدرو عالي، يغير منه. علاه؟ لانه هو مقعدين سيادو في حجورهم، انت ما واحد مازال ما جاش لي يحطك في حجر ويقول لك خدم كيما ندبر عليك. فهمتني؟ انت راجل، انت قادر على شقاك. هو قاعد كي الكلب يعس صبر، يعس كاش ما عدا من كاش ما راح من هي، هز تليفون. مش خدمة هذيك، هي خدمة الكلاب هذيك. يا تفيق مع راسك يا تقعد على قرعه مكسرة، تبع وقول بعد.